السلام عليكم، ازيكم؟ وحشتوني جدا جدا. النهارده هنعمل كبسه، والحقيقه هو كان مشروع كبسه لكن انا قررت اني اطعم الرز بالخضار. اول حاجه سلقت اللحمه. كان عندي لحمه يعني متجمده، ما ينفعش نحطها متجمده في الميه اللي بتغلي. بنسيبها تفك الاول، وبعد كده بشطفها كويس جدا، وبعد كده حطيتها في الميه وهي بتغلي، وحطيت معاها بصله صغيره وورق الغار او اللي هو ورق اللورة وحبيتين حبهان، وحطيت فلفل وكمون، والملح ده بنحطه في الاخر بعد ما اللحمه تستوي، عشان لو حطيناها قبل ما اللحمه تستوي هتاخد وقت كتير جدا في السوا. وبعد كده جبت هنا الرز، وكان عندي خضار، بسله عليها جزر جاهزين، وفاصوليا برضو متقطعه وجاهزه، فطلعتهم وقررت ان انا هعملهم سوا. حطيت شويه رز كده في الاول، حطيت سمنه يعني الاول وزيت عشان الرز ما يبقاش ماسك في نفسه كده، ما يبقاش ملزق يعني في بعض، وزيت، وقلبت الرز مع الخضار، وهنفضل نقلبهم لحد ما يتحمروا او يمسكوا نفسهم. مش لازم الرز ياخد لون اصفر، لا، قبل ما ياخد اللون. وبعد كده كانت اللحمه استوت، طلعت اللحمه وحطيتها مع الرز والخضار اللي هم خلاص اتحمروا، يعني الرزايه بقى لونها غير، بقى لونها ابيض كده، كان اللي هو قربت تصفر يعني. وطلعت اللحمه هنا، وهقلب اللحمه في الرز والخضار ده كده. دي اللحمه اللي كانت عندي. هقلبهم مع بعض، لسه في كمان حته. وهنا بقى ايه، بديهم كلهم تقليبه مع بعضيهم. هقلبهم قلوبه مع بعضيهم كده. وبعد كده هحط باقي الرز. هنا حطيت باقي الرز، وهحط ملح، وهحط كركم. الكركم بيدي اللون الاصفر، وكمان هو مفيد جدا وطعمه حلو، يعني هو ملوش طعم يعني باين، لكن بيدي نكهة كده برضو. وهبدأ اقلبهم. هنا كنت قلبتهم، وطبعا حاطه ميه جنبي بتغلي، بس هنا انا هغلي يعني هسقي الرز ده بالشوربه بتاعه اللحمه، فهي كانت بتغلي. يعني لو ما عنديش الشوربه ومش هسقي بشوربه، فهسقي بميه مغليه. هنا سقيت الرز بالشوربه لحد ايه ما بقى عايم كده، بس مش عايم قوي، يعني بنعمل بالمعلقه كده تحس ان هو بيروح وبيجي معانا كده. وهغطي طبعا عليهم، واول لما هيغلي ويبدا يتشرب كده من على الوش، ههدي خالص ناحيه الطفي يعني. وهنا كان الرز استوى، وكان بالمنظر ده، وكان طعمه تحفه. وكل الناس، او مش كل الناس، يعني احنا كنا 4 او كنا 5، كلناهم وكلنا قلنا ان هو طعمه جميل. وبس كده، جربوها وقولوا لي النتيجه. يلا بالهنا والشفا، سلام.